هنا عطاتنا كمية لباس بها، la couleur شوفوا ما شاء الله، لون طبيعي 100%. كمية لباس بها، غادي نكونجلي اللي نكونجليه واللي يبقى نديرو لولادي يشربوا هاد الايامات. السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير ولاباس عليكم. مطولة بزاف، حشمت روحي، معناتها راني دايرتها كبيرة كبيرة كبيرة، بصح جيتكم بالجديد ان شاء الله. الله غالب، راكم عارفين ظروف متراكمه. اليوم جبت لكم عصير البرتقال. راكم عارفين تشينا سنة ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن، منتوج وفير من تشينا هذا العام. تسمى اللي ما كلاش تشينا كاع هذا العوام ياكلها السنة، راها رخيصة. درتها عصير بالتشينا وزروديه. هنا كما راكم تشوفوا عندي كمية تاع تشينا وعندي كمية تاع زروديه. اللي ما يبغيش يدير زروديه يطيق يستغنى عليها، لكن فيها منافع ما نقول لكمش، وبنتها كاع ما تبانش نهائيا في العصير تاعنا. وجربوها وردوا لي الخبر. المهم نبداو. هنا عندي هذيك ال quantité تاع التشينا اللي عندي ولا البرتقال اللي عندي، نروح نقيها. ما نكذبش عليكم، انا نبغي نقيها بيدي كيما كنتو تشوفوا، كيما هكا ندير لها غير نشرحها هكا بالسكين بالخدمي، ونبغي نقيها بيدي حتى القشور هذوك ما غاديش نرميهم، ندسهم كيما هما في ال congélateur، ما نرابيهم ما نعيي روحي، ما نكذبش عليكم، نروح نديرهم كيما هما في ال congélateur quantité. كي نحتاجهم نرابيهم هما congelés ونرمي الشيء الاخر اللي بقى، هذاك الابيض اللي بقى. هنا التشينه تاعي جيت هنا التشينه تاعي هذه حلوة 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 سكر، حتى اللي تكون حامضه وطيقي تستعمليها في هذا العصير، ما تزيدي لها غير السكر برك، ماهيش حاجة اللي معقدة ولا. هنا التشينه تاعي قطعتها مربعات، ما يهمش حتى لا كان فيها العلفه. انا هذه ما فيهاش العلفه بزاف، ماشي شريتها انا ما فيهاش العلفه، تصادفت معاها كي بديت نقطع فيها، تصادفت معاها فيها غير حاجة قليله تاع علفه، ما فيهاش البذور بزاف. هنا هاي وين التشينه تاعي بعد ما قطعتها زروديه، رحت طيبتها. ما قلت لكمش لازم نقطعوها مربعات، نروحو نطيبوها، والماء تاعها ما نرموهش، وما نكثروش الماء بزاف في الزروديه باش الفوائد ما يروحولناش في الماء غير هكذاك ونرميوه. الماء تاع الزروديه نخليوه كيما راكم شفتوا، نديرو كمية، نروحو نجيبو الطاس تاعنا اللي نرحو فيه، اللي نطحنو فيه، نديرو فيه كمية تاع تشينا، نعاودو نديرو فيه كمية تاع زروديه وشوية من هذاك الماء. هذاك الماء لازم يكون شوية دافي ولا بارد. انا هنايا كنت معجوله، معناتها كنت مغصوبه، كاش عندي الوقت، درته شوية حامي، بصح ما اثرش حاجة. هي من الاحسن من عندنا فاكهة وكل شيء، كل شيء طازج وكلش، من الاحسن يكون الماء يا دافي ولا بارد. انا هنا الزروديه كانت شوية حامية، والماء même الماء كان حامي شوية. اذا جاتكم ثقيلة تقدروا تزيدوا لها الماء. هنا نبلع الطاس تاعي ونروح نديره يدور، معناتها ندير التشينه تاعي تتطحن. ما نكثرش في الطاس خاطش ممكن يخرج لك العصير كلشي يولي كارثة. انا هنا غادي نطحنها مليح مليح، ونطحنها خاثره، معناتها ماشي من بعدها ونخففها. كيما راكم تشوفوا هنا ما درت لا سكر لا والو، خاطش قلت لكم التشينه تاعي حلوة، même حتى الزروديه طرية، ديك الزروديه عاد جديدة ماهيش يابسة. هنا ما درت لا سكر لا والو، نتوما الا بغيتو تزيدوا السكر زيدي السكر. نروح هنايا الكمية تاعي تاع العصير اللي طحنتها، نصفوها، لازم نصفوها من هذوك، تجي خاثره بزاف، يجوا فيها هذوك الالياف. صحاب الريجيم وصحاب ال sport وصحاب من الاحسن ياكلوها كيما هكذا بالالياف تاعها احسن، بالحبيبات تاعها احسن، وفيها فائدة اكثر. انا هنا ما يبغوها ليش صراحة، ما يبغوها ليش مع هذاك ال déchet تاعها، هذوك الالياف تاعها. ها هي وين وجدت العصير تاعي، وجد ثقيل ثقيل ثقيل. شتا نقول لكم، ما شاء الله، هاكو تشوفوا بعد الصورة تحكي على روحها، ما شاء الله. هنا كما قلت لكم في البداية، انا هذه الكمية ما غاديش نستهلكها كاع دروك، خاطش غادي نخففها، ندير نصف الكمية نوجدو لوليداتي، بصح كي نوجدو نزيد له واحد للاستهلاك، يعني الكمية تاع الاستهلاك ماشي تاع الحفظ. الكمية تاع الاستهلاك نزيد لها pot تاع ياغورت يزيد فيها واحد البنه ما شاء الله ونستهلكوه، والشي الاخر معناتها الكمية اللي بقات نديرها في les sachets de congélation وندسها في ال congélateur، وكي نحتاج نجبد. وانا هذه غير كمية قليله حضرتها معكم. غادي ان شاء الله يا ربي، قلت لكم راه منتوج وفير تاع تشينا هذا العام، غادي نشري تشينا ونوجدها رمضان يا ربي لحيانا ربي ان شاء الله باذن الله. هذه هي، درت ال pot تاع ياغورت وغادي نزيد نخلطها، نزيد لهم شوية سكر، راكم عارفين الدراري يبغوا السكر هما، نزيد لهم شوية سكر، انا ما نزيدش فيها السكر خاطر جاتني سوا سوا. نخلط مليح، نخلط هذاك الياغورت قبل شوية ومن بعدها عمرته هنايا، هذاك تاع الياغورت راني عمرته في القرعه، وهذا غادي نعمرو في les sachets ونديرو في ال congélateur. هذه هي، راكم تشوفوا كمية ما شاء الله عليها. ما تنساوش قبل ما تخرجوا من الفيديو، ما تنساوش like واشتراك و commentaire زين اللي بغيتو، ونقول لكم نلقاكم ان شاء الله في فيديو احسن من هذا، في وقت احسن من هذا، ونلقاكم بخير وعلى خير ان شاء الله، ونقول لكم بقوا على خير.